يعرضوني. حاجة التليفون، التليفون جابوا لك الحاجة، التليفون جابوا لك الحاجة. ايوه. ودي ربي يحفظك حمزة خويا، ودي ربي عاود روح يحفظك. بلغ من عندي وانت توصل. والله لا جا عندي للدار وجا عندي بيدي. حمزة والله ما حبيبي. حبيبي لك لا. كي راك داير؟ هيا سي الحاج، المهم الامانة تاعك راهي لاحقة. انا جبت لك واحد وهذا عطية لوليدك، وكاين لوليدك واحد اخر، خصنا واحد. هيا دير له chargeur، شري له. لا لا، نشري له chargeur. هيا سي هي. الثالث. هيا من بعد هي. حمزة. حمزة كرابح، انا سنيت لك يا حمزة. ادعي لي ربي، ادعي لي ربي ان شاء الله. والله صح. ربي يفرج عليك. إن شاء الله الحاج، إن شاء الله، إن شاء الله يا رب. ربي يفرج عليك. ان شاء الله، ان شاء الله يا رب. وتحية حمزة حمزة. ندير نداء. هيا ان شاء الله، ان شاء الله، الله يحفظكم ان شاء الله. والله ما تغبر. بلا مزية، بلا مزية، كل مرة نقصوا واحد على روحنا، كل مرة نقصوا واحد، كل مرة نقصوا واحد، نكملوا معكم. اباتشي بين عاودوا له فاني تاعو طاح له اللي بعثناه له. الله غالب، الله غالب، وتتشبه على النساء ما خصنيش الذنوب، ما تقدرش تبسبس فيه. حمزة ان شاء الله تتلاقى مع بيت الحلال وتصنع خواطك. يلا. ونفرحوا مع خويا، نفرحوا معك. هيا ان شاء الله الحاج، ان شاء الله الحاج، هيا من بعد ان شاء الله. هيا سي، وينتا كاع وينتا؟ نقول لهم ما تقولش في ما اللايف. تقولش. هي المهم هذه السيمانه، هذو 4 ايام ولا هذو 4 ايام ان شاء الله يلحقك ايام بعد. يقولوا لهم عايز 5 ايام. حمزة في بثلاثان. صح. كيما خاوتي، والله ما تغبناش. صح، ان شاء الله، هي صح الحاج، من بعد هي. بعد نطلع معك يا حمزة من بعد. من بعد نطلعك، صح، هي صح. إيه. الله خير اخويا، ربي يحفظك. صح، امين امين، صح.